السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. جيتكم في فيديو جديد ان شاء الله. غادي نديروا اليوم الحرشه مسقيه بالليمون. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نبداو في المقادير ديالها. غنمشي معكم نيشان، ندخل معكم نيشان بلا ما نحط المقادير لا والو. غادي نديروا 4 الكيسان ديال السميده الرقيقة او السميد الناعم. غادي نديروا الملحة على حسب الذوق ديالكم نتوما. عندنا هنايا 2 3 المعلقات ديال السكر سنيده، ممكن تنقصوا ممكن تزيدوا على حسابكم نتوما. المهم هنايا معلقه صغيرة ديال الخميره، وغادي نحتاجو فانيليا وخماره. غادي نخلطو النواشف كاملين. عاد نديرو كاس ديال الزيت صغير ونزيدو نحركو تاني بحال هاد الطريقة باش ندخلو ديك الزيت في السميده. ومن بعد غادي نزيدو واحد البيضة، غادي نخلطو. ومن بعد غادي نزيدو الماء. لاحظوا معايا هنايا درت 4 الكيسان ديال السميده، تنديرو 3 الكيسان ديال الماء، 4 الكيسان ديال الماء، 3 الكيسان تنشوفو، وعاد نزيدو الرابع. ما واخا تكون جارية بحال هاد الطريقة ما تخافوش منها ما والو، راه كتجي زوينة. دابا درت 4 الكيسان ديال الماء، كما كتشوفوا راه هي جارية ولكن راه هكا كتجي واعرة. من بعد كنجيبو ال moule مدهون بالزبده ومرشوش بالسميده، وكنكبوها فيه وندخلوها للفران على عافية مجهده، على عافية مجهده، يكون الفران سخون وتكون العافية مجهده غير من التحت، ونخليوها تطيب. ومن بعد نرشوها من الفوق بالسميده وندخلوها الفران. غادي نديرو معكم دابا باش غنسقيوها. هنايا كاس ديال العصير ديال الليمون وكاس ديال الماء، وغادي نديرو 2 معالق ديال السنيده ونديروهم فوق البوطه حتى يغليو ونخليوهم. بعد ما طابت لينا الحرشه ديالنا، بعد ما طابت هكايا كتكون مذهبه، غادي نسقيوها مزيان بداك العصير ديال الليمون، ما تخافوش منه نهائيا، نسقيوها مزيان. عرفتوا باش ملي تبرد كتفرك، عرفتي كتكون كيفاش غادي نوصفها لكم، كتجي مفركه من الداخل، كتجي خفيفة وهشيشه، كتجي بنينه بنينه بزاف بزاف. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. بعد ما كنسقيوها مزيان من الفوق تنردو نرجعوها للجهة الاخرى ونسقيوها حتى هي، ومن بعد كنرشوها بالكوك كما كتشوفوا لكم كما بغيتو باش ما زينتوها من الفوق. انا درت ليها الكوك وغادي نقطعها معكم باش تشوفوا الداخل ديالها كيفاش كتجي. هنا كانت باقا سخونة، وملي تكون باردة راه كتفرك بزاف، كتجي هشيشه ما نعاودش لكم. كتجي خفيفة وهشيشه. ها هو القوام ديالها كما كتشوفوا. نتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش البنات من الدعم ديالكم والاشتراك والمتابعة، فضلا ولا ليس امرا. ونخليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.